السلام عليكم. في هذا الفيديو رح نجرب قطعة جديدة اسمها 4 digit 7 segment وكيف حنشغلها باستخدام الأردوينو. هنا شكل القطعة وأقدر أعرض عليها رقم مكون من 4 خانات. ده اسم القطعة اللي حستخدمها، وزي ما قلنا في فيديو 7 segment الحرف B معناته common anode. لمعلومات أكثر عن الأنواع راجع فيديو 7 segment في صندوق الوصف. طيب خلينا نوضح أكثر عن 4 digit 7 segment. هذه رسمتها، نلاحظ إنه عندها 12 رجل، الأحرف من A إلى G هذه تشير إلى أماكن الليدات، وديسيمال يشير إلى النقطة. الشيء الإضافي عندنا من D1 إلى D4، دي الأرجل أستعملها عشان أحدد أي خانة راح تتفعل. هذه هي أماكن الخانات على الترتيب D1 D2 D3 D4. طيب كيف أستعملها؟ مثلا لو شغلت البي والسي عشان أمثل الرقم 1 وخليت الدي 1 تساوي 1، في دي الحالة رح ألقى الرقم موجود على الخانة الأخيرة. دي هي الفكرة باختصار، وحنشوف مع بعض تأثير التأخير الزمني على عرض الأرقام. والآن رح نوصل 4 digit 7 segment بالأردوينو. رح نحتاج 4 digit 7 segment، أردوينو، بريدبورد، 4 مقاومات 220 أوم، وأسلاك. هذه هي طريقة توصيل الدائرة، ولا تنسى راجع الداتا شيت حقة القطعة اللي تستخدمها. أول شي نركب الفور digit 7 segment ونخلي هذه النقطة أمامنا بدا الشكل. نوصل الأرجل حقة الأحرف على الترتيب، يعني A برقم 1 في الأردوينو، B ب2، C ب3، D ب4، A ب5، F ب6 و G ب7. D1 بمقاومة ونص طرفها ب9، D2 بمقاومة ونوصل طرفها ب10، D3 بمقاومة ونوصل طرفها ب11، وD4 بمقاومة ونوصل طرفها ب12. الآن نجي على الكود. اللي حسويه إني رح أعرض رقم مكون من 4 خانات على 4 digit 7 segment. ده الرقم خزنته في متغير اسمه input، وبعد كده استخدمت نفس الكود حق 7 segment، يعني دي الأري اللي اسمها digit تستعمل في تمثيل الأرقام من 0 إلى 9. المتغيرات أو بالأصح الثوابت الأربعة من ال END1 إلى ال END4 هي اللي تفعل أي digit أو خانة. END1 يعني enable D1، وعرفتهم على الأرجل من 9 إلى 12 زي ما وصلنا. في السيت فانكشن استعملت بورت D للإدات، وعرفت البورت كأوتبوت على الرجل 0 عشان ما يهمني، والأرجل من 9 إلى 12 خليتها مخرج أو أوتبوت، وبعدين حطيت قيمة ابتدائية للإنيبل خليتهم كلهم ب0. قبل ما أشرح اللوب فانكشن رح أوريكم كيف نجزء رقم مكون من 4 خانات إلى 4 أرقام منفصلة. نفترض إنه الانبوت 1678، وعشان نطلع خانة الآلاف لوحدها رح نقسم الانبوت على 1000، الناتج هو 1.678. لو أخذنا العدد الصحيح فقط أو حولنا العدد لإنتجر حيكون الناتج 1. وعشان نطلع خانة المئات لوحدها ناخد الانبوت الأصلي ونطرح منه الناتج السابق اللي هو 1 مضروب في 1000، الناتج هو 678. لو قسمناه على 100 وأخذنا العدد الصحيح فقط راح يطلع لنا 6. وبنفس الطريقة عشان نطلع خانة العشرات لوحدها ناخد 678 ونطرح منه الناتج السابق اللي هو 6 مضروب في 100، راح يبقى لنا 78. نقسمه على 10 وناخد العدد الصحيح فقط، وبكده نحصل على 7. آخر شيء عشان نوجد خانة الآحاد لوحدها ناخد 78 ونطرح منه الناتج السابق اللي هو 7 مضروب في 10، يبقى لنا 8 وهو المطلوب. كده حصلنا على الأعداد D1 D2 D3 و D4 على الترتيب. نرجع لللوب فانكشن.
في البداية فعلت D1 عن طريق إني خليت enable D1 ب1 والباقي ب0. عشان أوجد D1 راح أقسم الرقم الأساسي على 1000 وآخذ الجزء الصحيح فقط. لهذا السبب عرفت D1 كإنتجر، وبعدين استدعي العنصر المناسب من الديجيت أري وأظهرها على بورت D. بعد كده حطيت تأخير ب1 ملي سكند، يعني جزء واحد من 1000 جزء من الثانية. حكاية التأخير راح نتطرق لها بعد ما نخلص الكود. طيب، وبنفس الطريقة أظهرت D2 input 3 دا يحمل 3 خانات فقط من الانبوت الأصلي، وطريقة الحساب زي ما شفناها مع بعض. ونكمل نفس الطريقة على الباقي D3 و D4. كده خلصنا الكود، والآن راح نرفعه على الأردوينو. وبكده عرضنا الرقم على 4 digit 7 segment. عارفين نحن إيش قاعدين نسوي؟ فعليا نحن قاعدين نشغل ونطفي رقم، وده الشي يتكرر إلى ما لا نهاية. يعني مو كل الخانات تولع في نفس الوقت، بس اللي يصير إنه حكاية التبديل جدا سريعة وعيننا ما تلاحظ بالشي. خلونا نجرب نغير التأخير ونخليه مثلا 100 ملي سكند. كيف حيكون شكله؟ طيب، بما إننا عرفنا كيف نعرض عدة أرقام في نفس اللحظة، الآن جاء وقت إننا نسوي عداد. على نفس الكود نفتح التعليق حق جزئية الكاونتر الأخيرة، ونمسك جزئية عارض الأرقام، يعني من بداية اللوب فانكشن، ونحطها داخل تعليق. العداد من 10 إلى 20 فقط، وده شيء موضح في أول فور لوب. الفور لوب الثانية من 0 إلى 500. ليش 500؟ راح أشرح ده الشيء بعد ما نكمل الفور لوب. جوا الفور لوب فعل D3 و D4 لا، بعدين قلت D3 تساوي الآي اللي هي من 10 إلى 20، وقسمتها على 10 عشان آخذ جزء العشرات. وبنفس الطريقة السابقة استدعيت العنصر المناسب من الديجيت أري وأظهرته على بورت D، وتأخير 1 ملي سكند. وعشان أظهر D4 فعلت الإنيبل حقها، بعدين طلعت D4 أو جزء الآحاد عن طريق إني أقسم الآي على 10 وآخذ باقي القسمة. علامة النسبة المئوية تمثل باقي القسمة، يعني هو رمز زي الجمع والضرب. طيب، وبعد كده أظهرت الرقم على بورت D. طيب، ليش 500؟ في العداد أنا ما أبغى الرقم ينعرض إلى ما لا نهاية زي ما كان في المثال السابق. نلاحظ جوا الفور لوب في 2 ملي سكند، نضربها في عدد اللفات اللي هي 500، يعني كل رقم يقعد 1000 ملي سكند أو ثانية واحدة. الآن نرفع الكود ونشغل الدائرة. هذه هي النتيجة. العداد يشتغل من 10 إلى 20 بين كل رقم والتاني ثانية واحدة. طيب، لو عندنا common cathode إيش التغييرات اللي حنسويها؟ التوصيل واحد ما يختلف، بس في الكود نشيل التعليق من الديجيت أري الثانية ونحطه قبل الأري الأولى وبس. رابط الكود موجود في صندوق الوصف، وأيضا خطوات توصيل الدائرة. وإلى اللقاء.